السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. جمعه مباركه. اليوم الجمعه بحرط غدينا واحد الكسرين ديال السكسو ما شهيتكم والحمد لله بصحتي. اليوم جيت نوريكم كيفاش غادي نقادو القراشي ولا القرص. كل واحد شنو تيقول لهم حتى بهم القرص. غادي نحتاج 1 كيلو ديال الدقيق، هنا فرص الممتاز ديال الحلوى، وهنا واحد زلافه ديال الفينو. انا كاين اللي يقدر ديري فرص بوحدو، انا تيعجبني نخلط مع الفينو. وهنايا واحد زلافه 2 معالق كبار ديال الزنجلان، 2 معالق كبار ديال النافع ولا حبه حلاوه اللي عندك، واحد 2 معالق ديال الزبده، 3 ديال البيضات، كاس كبير ديال الحليب، ايوا والله خمار هاد العجينه، وواحد الفاني، وواحد خميره ديال الخميره الكيماويه، واحد كاس ديال الزيت غادي نزيدو من بعد. هانتوما معايا. هنايا كما شفتوا هذاك الحليب كندوبو معاه دوك 2 معالق ديال الزبده، كندوبوهم مع الحليب كندفيوه شويه، من بعد كنضيفوه على الخليط. وهنا كما كتشوفوا هو الطريق ديالنا. غادي نضيفوا ليه دوك 2 بيضات، لا غنضيفوا الحليب هو الاول والزبده. هذاك الحليب خلطت معاه الزبده ياك. غادي نزيد 2 بيضات، تقدر ديري غير بيضه وحده، انا تعجبني نزيد البيض ياك. غادي نزيد داك الزنجلان و ديك الزريعه ما عرفتش كتسمى، النافع والنافع. بسم الله ياك. هذيك الخميره واحد شويه الخميره هو راه حطيته باش زدت عليه الحليب دافي باش تطلق شويه خميره هاد العجينه. قبيصه د الملح نسيتها، وهذوك الخمارات اللي قلت لكم ديال الفاني. هذا الفاني هذه الخميره هذه الخميره الزا، زدت معها شويه ديال الدقيق. ما عرفتش علاش كنت قلتها لي واحد بنت خالتي، قالت لي تبقى زيدي معها شويه الدقيق. هذا السكر حتى هو راه درت كاس، هذا القياس كاس ديال السكر. عاود هذاك الكاس نيت ديال السكر درت فيه الزيت، ها هو غادي نخلط. ما عرفتش نخلطو دابا كلشي ولا تنخلط، بقيت تنخلط السكر بلاتي. هنايا راه زدت الخميره معجونه مع الحليب ياك، مع داك شويه الحليب اللي بقى، وغادي نبقى كنخلط. بسم الله. هي العجينه خلطتها دابا، خلطتها وخليتها تخمر واحد 20 دقيقه تقريبا. لا كاع قلت نص ساعه خليتها تخمر. لا 20 دقيقه، 20 دقيقه باش خليتها، غطيت عليها وخليتها تخمر شويه. دابا راه غادي نوجد الطابه وغادي نقطعها كريسات، غادي نعاود نجمعها ونقطعها كريسات صغار، ومن بعد نوريكم الشكل النهائي. غير هي راه صعيبه، انا بعدا جاتني صعيبه. نسيت ما قلت لكمش، زدت ليها شويه قريصه د الملحه وزدت ليها وخلطتها بالماء، واحد زلافه كبيره د الماء دافي تقريبا. انا زلافه كبيره د الماء دافي هي باش جمعتها. وقطيره عاوتاني ديال الماء الزهر الا بغيتو، انا تعجبني ماء الزهر، زدت ليها ماء الزهر. ايوا هادشي اللي كاين، ما خبيت عليكم والو، غير هي جاتني صعيبه باش نخلطها، راه كتلصق ليا في اليد. المهم كنبقى ندير يدي شويه ديال الماء باش ما تبقاش كتلصق، ولينا كتلصق. يلا ملي نقرصها نعاود نوريكم كيفاش.
الكرت ديالنا ها هو واجد، ها هو صافي راه خرج طاب، ها هو شفتو كيمشفش. تبارك الله تبارك الله عليا. وخلاص راه تحرق ليا شويه من التحت ولكن ماشي مشكل، حيت الفران خليته جهدته بزاف لتحت وما نقص. المهم نتوما نقصوا عليه، وكل وحده والفران ديالها راه غادي تعرف. انا هذا الفران هذا ديما كيديرها بيا، واحد الجنب تيحرق واحد الجنب تيخليه ما طايبش. الوغ خصني نبقى ديما نقلب في الطابه. المهم هو هذا الكراس ديالنا، نتمنى يعجبكم. انا بعدا عجبني. المره الجايه الشكل ديالو غادي يولي احسن، غادي نحاول نقاد ليه الشكل، والتحت راه هي اللي غادي نقابلو مزيان في الطياب. دابا راه كنتسنى غير البريد ديالها حتى يطيب. المهم دهنوه، انا كندهنو بالفرماج والكاشير ولا الفرماج ولا العسل ولا اللي بغيتو. ايوا صافي هادشي اللي عطا الله. انا راه درت كريسات كبار شويه، نتوما بغيتو ديروا صغار حسن. تقريبا خرجوا ليا شي 12 3 على 4 لا 5 ولا 6. انا كاينين 4 وانا كاينين 14 اللي خرجت. 14 اللي خرج لي في ديك العجينه. 11 قرصه كبيره نيت هادي تبارك الله. ايوا الا احتاجيتو شي تفصيل ولا ولا عندكم شي ملاحظه قولوها ليا. المهم اختكم انا راه يلاه كنتعلم صراحه. هاد الكرس هذا راه ثاني مره باش كنقادو. المره الاولى قديتو احسن من هادي. الوصفه خديتها من عند حليمه الفلالي. عند خديتها. ايوا الله يرحم الوالدين، ديروا لايك وصابوني. ها هو اتاي ديالنا، ها هو واجد. دابا غادي نزيد عليه شويه العشوب، انا كيعجبوني هاد العشوب هادو في البرد. ايوا نخليهم يطلقوا شويه وبصحتكم وراحتكم. هذوك الكريس راه اللي تيعجبوا الحلو يكونوا حلوين، راه جاو مسوسين شويه، يعني السكر فيهم نقص. نتوما ديروا كاس ونص الا بغيتوهم يكونوا حلوين. انا كنزيد فيهم العسل ولا الكوفيتير، ما عنديش مشكل. ايوا بصحتكم. يلا نخليكم دابا. لا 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 بلاتي زياد بلاتي وبلاتي زياد. ها هو اتاي ديالنا نخلف بسم الله. لا عندك صافي. هو دابا اتاي واجد. دابا تيبقى لينا غير نجلسو نشربوا هاد اتاي. هذوك الكراس كما قلت لكم راه جاو مسوسين. الا بغيتو نتوما يكونوا حلوين ديروا كاس ونص. انا يلاه جاو مسوسين شويه. اللي تعجبوه زعما الحلاوه غادي نزيد لهم واحد النص ديال الكاس. ايوا هو اتاي ديالنا.